طيب هو احنا ليه مش هنتكلم على الناس اللي اسست امازون، الناس اللي اسست فيسبوك، الناس اللي اسست اوبر، الناس اللي اسست جوجل، الناس اللي اسست الاسماء الكبيره اللي احنا كلنا عارفينها. ليه؟ لان ده مش انتربرنور، ده سوبر اكستراوردينري انتربرنور. في الحقيقة الأسبوع ده كنا مرتبين مع مجموعة تانية من أصحابنا إن إحنا نقابلهم ونتكلم عن قصص من قصص التحديات والصعوبات والنجاحات بتاعتهم، بس للأسف أغلبهم مسافرين. فإحنا كنا جايين مول أصلا المفروض نقابل حد فيهم، للأسف الموضوع اتكنسل. فواخدين جولة في المول دلوقتي. دخلنا DNR، ده من محلات البوك شوبس معروفة في تركيا، ليها فروع في كل مول كبير. واحدة من المحلات القليلة جدا اللي بتلاقي عندها انجلش سيكشن. اغلب المحلات التركية او البوك شوبس ما عندهمش انجلش سيكشن. الكتاب ده اوكي، الكتاب بيتكلم عن Seeing the future in the present، شوف المستقبل في الواقع. Government as a platform، فالحكومة as إن هي ممكن تكون منصة إلكترونية بتخلص منها الترانزاكشنز والمعاملات اللي أنت محتاجها. فبيتكلم على الحكومة من منظور جديد. ده كتاب بيحكي قصة إيلون ماسك. اوكي، فليه انا ما عنديش الانترست انه اقعد اقرا قصة حد بيعمل بيزنس فيري بيج اكسترا اوردينري، بيعملوا بيزنس احجامه بليونز اوف دولارز. اولا ناس كتير جدا اتكلمت عن قصة نجاح إيلون ماسك، وناس كتير جدا اتكلمت عن نجاح مارك زوكربيرج، ناس كتير جدا اتكلمت عن قصص النجاح دي. بس في الاخر مش ده اللي احنا عايزين نركز عليه، لانه دي نسبة حدوثها كحالة نجاح لا تزيد عن 1%. فاحنا عايزين فعلا نتكلم عن الحاجة اللي احنا فعلا هنقدر نعملها، والحاجات اللي احنا فعلا شايفينها ولمسينها وشوفنا منها حالات نقدر ان احنا فعلا نعمل زيها. طبعا ممكن نقرا الكلام ده ونبقى انسبايرد منه والكلام ده كله، ولكن لو احنا قعدنا نقارن نفسنا بيه على طول هنحس باحباط. فانا امكانياتي والبروجرس اللي انا بعمله على الارض لما اقارنه بالكلام الكبير قوي ده احس بعد كده ان انا ما بعملش حاجه. ده احساس مش مظبوط، احساس خاطئ. طيب خلينا نشوف ايه قصة إلسي وكيكي. هيستوري. جميل جدا، هم عاملين حاجة زي تايم لاين. ف 1988 فاونديشن اوف إلسي وكيكي اتأسس الاسم ده في 1988. 1900 بالمناسبة المحل اصلا كان مفتوح، او اول انشاء ليه كان في فرنسا. اوكي، سنة 1997 إلسي وكيكي becomes a Turkish brand. سنة 2000 number of stores increases day by day. فواضح ان هم ابتدوا يكبروا في البراند في تركيا لوكالي جوه البلد. 2009 معناه انه بعد 9 سنين، من 2000 لحد 2009 9 سنين، إلسي وكيكي starts investments abroad. فده معناه انه هم ابتدوا يتوسعوا انترناشونال. طب ال9 سنين دول حصل فيهم ايه؟ 9 سنين دول غالبا كان بيبني الانفراستراكشر، هم بيسموه بالتركي التي يابı، اللي هو البنيه التحتيه. فكان بيبني البنيه التحتيه، السيستمز بتاعته والفرانشايز سيستم والفرانشايز مانيوال، وبعد كده ابتدى ان هو يكون مستعد ان هو يطلع انترناشونال. طيب 2011 the leader of the ready to wear industry in Turkey.
خلاص بقى هو التوب في السيجمنت بتاعته اللي هو الافوردبل كلوثز شوب اوكي في تركيا. 2014 بقى عنده اكتر من 100 فرع بره تركيا. 2016 دخل في كاتيجوريز جديده زي المفروشات وزي الاكسسوارز وما الى ذلك. فزي ما احنا شايفين انه في قصص نجاح ابتدت من حاله نجاح صغيره جدا. كان اسم صغير، محل صغير، اتحول ان هو حد خد الفكره وابتدى ان هو يطور فيها، ابتدى يشتغل على السيستم بتاعها، وبعد كده دخل في مرحله ثانيه من النمو ومن السكيلابيلتي او التوسع لان هو يبقى انترناشونال. فدي حالات نجاح من الحاجات اللي احنا لمسناها. اكيد كلنا شفنا او سمعنا او اشترينا من البراند اللي اسمه إلسي وكيكي. واحدة من أصعب التحديات اللي بتقابلك وأنت تدير البيزنس هو التحدي لما تكون في مرحلة التوسع، تكون محتاج إن أنت تعين بروفيشنالز يكونوا مسؤولين عن مساحات معينة في البيزنس. فالمانجمنت للتالنتس أو talented people دي من أصعب الحاجات اللي ممكن تكون بتواجهها في البيزنس. ليه؟ لأن كل واحد من دول بيبقى جاي باكسبيرينس وعنده الكونفيدنس إن أنا جاي، أنا أصلا أنت معيني عشان عندي خبرة وعندي سكيلز معينه، فالمفروض اللي انا هقوله المفروض انت تسمعه. طبعا ده صح، بس في نفس الوقت لما يكون عندك مجموعه من البروفيشنالز وكل واحد جاي من باك جراوند مختلف وكل واحد عنده سكيلز مختلفه، ان انت ازاي تديرهم كلهم مع بعض، ازاي تعمل الاينمنت ما بينهم عشان كلهم ينفذوا الخطه بتاعت الشركه ويوصلوا اهداف الشركه. دي واحده من اصعب التحديات اللي بتواجهها وانت في مرحله السكيلينج بتاعت البيزنس. طيب احنا امبارح اتكلمنا عن القصه بتاعت إلسي وكيكي، والنهارده هناخد فكره ثانيه عن قصه ثانيه. البراند اللي انا قاعد فيه دلوقتي اللي هو اسبريسو لاب، احد البراندز المعروفه في مجال القهوه دلوقتي في تركيا، مش اعلان. فالبراند ده قدر ان هو في 3 سنين فقط ان هو يفتح حوالي 30 فرع، قدر ان هو يثبت نفسه. اول حاجه قصته ابتدت ان هو فتح فرع في جامعه، الفرع بتاع الجامعه ده ان هو يعمل نجاح كويس، وبعد كده فرع 2 3، وبعد كده بنوا سيستم فرانشايز في تركيا بس حوالي 30 فرع في 3 سنين، وبره تركيا حوالي 10 فروع ما بين منطقة الخليج وما بين أوروبا، وما زال في خطة توسع. طيب هل هو ده طبيعي ولا ده شوية كان سريع والدنيا مشيت فيه بشكل كويس جدا؟ هو في معلومة انه البراند ده كان تبع احد سلاسل المطاعم مش الكبيرة او المنتشرة، لكن هي كان عندهم كذا فرع وهم شغالين بكواليتي معينه، وبعد كده عرفوا انه في بوتنشال في مجال القهوه ودرسوا الموضوع وقدروا فعلا ان هم يعملوا ادريسنج او ان هم يستفيدوا من الفرصه اللي موجوده في السوق التركي في مجال القهوه، والفرصه اللي بتكبر يوم بعد يوم في مجال القهوه على مستوى العالم. فهم كان عندهم طبعا النتورك بتاعتهم، عندهم نتورك بتاعت السبلايرز او مزودين الخدمات وما الى ذلك، فطبعا قدروا ان هم ينجزوا. فهو طبعا اسرع من الطبيعي شويه التوسع ده، ولكن في الاخر ممكن في الاخر سكسس ستوري في الاخر، حاجه احنا شايفينها ولمسينها بتكبر قدام عينينا يوم بعد يوم. فدي ممكن تكون من الحاجات اللي احنا نقدر احنا نستفيد منها وتحفزنا ان احنا نبدا رحلتنا احنا. هجيلك دلوقتي يا حمزه. واضح انه احنا في مول اسمه اكاسيا، سينابون فتح في تركيا. فوانا ماشي كده لقيت صديقي حمزه بس كان بيبص للسقف زيك صدفه. انت حابب تطلع كده؟ ايوه خش كده. حابب تقول ايه للجمهور؟ يعني انا سعيد يا جماعه بالصدفه العظيمه، الصدفه البحته. الصدفه البحته.